بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل هم أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله. أيها الإخوة، أيها الأحبة، أنا بينكم ليس من أجل سنوية فرهاد، سنوية موته ومأتمه، إنما أنا معكم من أجل سنوية حياته وسنوية حياة شعبه وأمته. فرح جدا أن أقف معكم وأنا أحتفل بحياة هذا الرجل، لكنني أيضا حزين جدا لأن 20 ونيفا من شهدائنا مرت عليهم سنة على حياتهم ولم تحتفل أمتهم بحياتهم. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. دماء الشهداء يجب أن تكون قطراتهم سقيا لشتات حقوقكم. لن نسمح بعد اليوم أن تنسوا شهداءكم. لعلي لا أستوعب تفاصيل ما جرى لفرهاد. أنا أحد الناس أخشى السياط كثيرا ولا أريد أن أتذكرها، لكن منذ أن دعاني والده إلى هذه الجلسة لا أدري لما تذكرت ياسر وسمية. ياسر هذا الصحابي الجليل الذي وقف جلادوه في وجهه وهم يقولون له سنعطيك كل شيء، سنهبك ما تريد، سنتركك، فقط اشتم محمدا. وأبى ياسر وأبت سمية، بل بصقت سمية في وجه أبي جهل. هكذا وصلتني الرواية. لقد طلبوا من فرهاد أن يشتم أهله، أن يشتم شعبه، أن يشتم أمته. لا أدري هل بصق في وجهه، لكن الحقيقة أن من يطلب من أحد أن يشتم أهله ينبغي أن يبصق في وجهه. إما أن يموت الرجال مثلك وإلا فلا. أمة ميتة يحييها رجل، أمة تشعر أنها ميتة كانت بحاجة إلى شخص يقول لها انهضي أنت لست ميتة، فكنت أنت يا فرهاد. حاولت أن أتخيلك من أنت. هل يعقل أن أذهب إلى ذكرى رجل وأنا لا أعرفه؟
من أنت؟ كلما حاولت أن أتخيل ملامحك سمعت صرخاتك وأنت تحت السياط. كلما حاولت أن أجسد صورتك كلما حاولت أن أسمعك تبادر إلى ذاكرتي صرخاتك. لا أدري، ربما أشير إليك يوم أقول أنت صرخت. أمثالك لا يئنون ولا يصرخون، يقفون كالجبال في وجوه جلاديهم. يا فرهاد، اسمح لي أن أقول لك ولأمثالك من شهداء هذه الأمة: نحن جميعا، أنا وأنتم وكل أبناء شعبك يا فرهاد، نحن شركاء في دمك، شركاء في هدر دمك، لأننا نمنا حقبة طويلة كلنا شركاء في دمك، كلنا أسلمناك، كلنا خذلناك أنت ورفاقك. يوم لم نسأل عنكم، يوم لم نسائل جلاديكم، يوم لم نطلب محاكمتهم، من السهل جدا أن يصدر مرسوم يخرج السجناء من السجون، لكنه لا يمكن لكل مراسيم الدنيا أن تعيد حياة فرهاد ونيفا و20 من شهدائنا. يوم وقف الضابط يقول للجندي: من أنت؟ كان ينبغي أن يقول: نحن كلاب. من أنت؟ فقال له: نحن بشر. فما كان منه إلا أن ضربه ببوطه العسكري. مرسومكم أنتم هو الذي يعيد حياة هؤلاء إذا قررتم أن تكونوا بشرا. أنا أعلم أن نصر الله قريب، ولكن نتمنى جميعا أن لا نموت قبل أن يقف أضعف رجل منا على قبرك ليقول: ها نحن أحيينا شهداءنا وحيينا بهم. لتسمح لي أمتك يا فرهاد أن أقول: لو خيرني ملك الموت هل تريد أن تفدي بفرهاد آخرين؟ ربما نصف شعبك ينبغي أن يفدى بك، لأنه لا حراك به. أسمعت لو ناديت حيا، ولكن لا حياة لمن تنادي. إننا عازمون أن نحيي من أمتموهم، وعازمون أن نبني ما هدمتموهم، وعازمون أن نعمر ما خربتموهم. وإن فرهاد وأمثاله سيكونون حباتنا التي ستنبت 7 سنابل، في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء. نساؤنا سيلدن آلافا أمثال فرهاد، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.